السلام عليكم الاخوان، تحية عسكرية للجميع. غنهضر على اخر فيديو لاحت الترا عسكري الرباط بعنوان كما بدأنا سنعود. كيبان فيه بزاف ديال الرسائل قوية وكيعكس واحد الروح ديال الوعي والجديه، هي عوده واثقة ومبنيه على مراجعه ذاتيه. المهم الفيديو بدا بواحد الكلام كيقول على انه درس من دروس الحركيه، وهذا الشيء راه ماشي عشوائي. والمجموعة كتقول باللي الغياب ديالها كان محسوب والمراجعه الذاتية كانت ضروريه، وماشي اي واحد يقدر يدير هادشي، خصوصا ملي كتكون مجموعة عندها تاريخ كبير. صراحة دار واحد التشخيص واقعي وصريح. الفيديو فيه واحد الجرأة كبيرة في تشخيص الوضعية ديال الحركية من بعد كورونا. وهذا الشيء مهم بزاف، حيت بزاف ديال الناس صراحة ما قدروش يهضروا على التراجع وبزاف الامور تبدلات، ولكن الترا عسكري الرباط واجهوا هذه الحقيقة وعطاو الراي ديالهم بواحد الصدق كبير. حتى الطريقة ديال العودة يعني ماشي عبثيه، رغم ان طريقه الرجوع والمكان اللي رجعوا فيه بطبيعة الحال من غير المدرجات المعتادة كانت غامضة وخلت بزاف الناس يطرحوا تساؤلات. الا ان الفيديو كأكد على ان المجموعة كانت عارفه شنو كدير، والخطوة كانت مقصوده وماشي ارتجاليه. قدموا كذلك رسالة للاعضاء والجمهور، يعني رسائل مباشرة باش يرجعوا يقادوا الصف ويرجعوا ويخدموا على نفس المبادئ والقيم اللي بدات بها المجموعه، وكانهم كيقولوا لهم باللي راجعنا وبغيناكم تكونوا معنا، ولكن خاصنا نكونوا احسن من قبل. هو صراحة فيديو للتاريخ. هذا الفيديو هذا راه ماشي يعني مجرد اعلان ديال الرجوع، بل بالنسبة لي انا وثيقة كتجسد النضج والكبرياء والوفاء للمبادئ. الفيديو كذلك ياكد على ان الايجو ديال المجموعة باقي وما غاديش يتنازلوا عليه، ولكن هو جزء من شخصية الترا عسكري، كيعني على ان المجموعة حتى في الغياب ديالها ما فقداتش يعني الثقة في راسها، وبغات ترجع بنفس العزة والقوه اللي بدات بها. كذلك قدمت واحد الخطاب موجه يعني لباقي مجموعة الالتراس، وكيوجهوا لهم واحد الدعوة باش كل واحد يراجع راسو ويشوف واش باقي على نفس المبادئ ولا لا. وكيبان على ان الالترا عسكري يعني باغي ترجع النقاش حول المبادئ والهوية ديال الحركية. الهاشتاغ اللي داروا يعني كما بدأنا سنعود فيه رسالة مهمه، ماشي هو رجوع باش دوك نغنيو دوك الشعارات ونشعلوا les fumigènes ونصوروا les vidéos، ولكن هو رجوع بواحد الخطة واهداف ونفس طويل. ما ننساوش على ان الفيديو فيه مشاهد كتوريك فلاش باك ديال الماضي، وكانهم كيقولوا لينا عاوتاني باللي راه ما نسيناش منين جينا، وهذا الرجوع هذا هو استمرار لمهمه بديناها. فهذا الشيء هذا كيربط الماضي بالحاضر وكيعطي قيمة للتاريخ اللي بناته المجموعة. صراحة خطاب واضح من الترا عسكري الرباط، يعني بلي المجموعة راه رجعات، ولكن خاص الجمهور والاعضاء القدامى والجدد يتحملوا المسؤولية. بحال كيقولوا لهم بلي راه رجعنا، ولكن خاصكم تكونوا قد التحدي، حيت ماشي اي واحد يقدر يصون هذا الارث هذا. المهم بالمجمل بالنسبة لينا هذا الفيديو فيه عمق كبير من الترا عسكري، وكيعكس يعني مرحلة جديدة في مسار المجموعة، مرحلة مبنية على النضج والحساب والتخطيط. وهذا ما كان نقول لكم ان شاء الله.